حنا غادي نمشيو لعند الاسر، غادي نمشيو لعند الاسر، غادي يفتحوا لنا الباب ديالهم، ما يمكنناش نعلموهم على الغدر، وغادي نقولوا لهم اللي كاين، وأتمنى أن توزع على أكبر عدد من المواطنين يفهموها. ليس هناك سؤال واحد في الاستمارة اللي غادي تنزل لهم اللي مبني على شي حاجة غادي ياخذوها أو تزول لهم. نعطيك مثال، تنطرحوا السؤال، الأسئلة اللي قلت لنا شنو هو الأسئلة الجديدة اللي زدنا، زدنا الأسئلة في المطولة، تنزيدوا بحال دابا تنقولوا حنا مثلا تنقولوا شحال عندك ديال البيوت، شحال عندك البيوت، ولكن شنو عندك بالبيوت ما تنخرجوش منها. تفضل تسمعني، ما تنخرجوش منها شي معطى باش نقولوا هذا راه غني ولا فقير، تنخرجوا منها معطى ديال ها السكان اللي كاينين الان، ها الحظيرة ديال السكن اللي موجودة، هاد السكان ها العمر ديالهم الان، ها السكن ديالهم كي داير، ها كيف غادي يكون من دابا 10 سنين، اي ها العدد الناس كيف غادي يكبروا، وها الحظيرة ديال السكنة اللي كاينه. اذا خصنا شحال كيخصنا نبنيو من سكن. تنطرحوا سؤال، شحال ما بينك وبين المحل ديال العمل ديالك وباش تمشي، تنمشي في هذا او تنمشي بالطوموبيل او تنمشي بكذا الى اخره، ماشي باش نعرفوا واش عنده الطوموبيل ولا ما عندوش، تيخصني نعرف المشاكل ديال التنقل ما بين الجهات اللي فيها السكان وما بين المحلات ديال الاعمال. تيخصني وما تنخرجش ان الاسرة الفلانية عندها السيارة والاخرى ما عندهاش، ما عندنيش هذا السؤال، وما تيمكنلوش يخرج، وما تيمكنلوش داكشي كله اللي تيتقال لنا ما يمكنلوش يخرج، ما يمكنليش انا نعرفو اللي في المندوبيه السامية للتخديم، لانه تيمشي مرقمان مشفر، تيمشي من عند l'enquêteur، من عند الباحث، تيمشي من تما مباشرة le centre اللي عندنا حنايا هنا، اللي عندنا حنا في ال commissariat، واللي فيها يلاه les informaticiens ديالنا. وكيف تيوصلهم هما؟ تيوصلهم على شحال تقدمت العملية، شحال ديال كل enquêteur شحال دار في اللي خصو يدير ديال الاسر. ولكن الا قلت له بغيت الاسرة الفلانية، اولا ما عندوش. وعلاش نقول لك الفرق ما بيننا وما بين هذاك الشيء ديال ال RCO، حنا ما تنطلبوش حتى الحالة، حتى la carte nationale، حتى ندخلوا عندنا ندخلوا شي، كل اللي تنقولوا مبني على التصريح ديالو. ما تنطلبش مثلا الا قال لي عندي 5 الدراري، ها هو تنكتبوا السمية ديال السمية اللي تيعطيه هو ديال العائلة ديالو، تناخذوها. علاش؟ باش يبقى عندنا انه هذاك الولد حتى هو مرتبط بهذاك الاسم، وهذيك البنت حتى هي مرتبطة بذاك الاسم، باش ما يتلفناش داك الشيء ولكن ما تنقولوش اعطيني la carte nationale، سمعتيني؟ ما تنطلبش la carte nationale، ما تنقولوش اعطيني الدليل بانك عندك هذه او ما عندكش هذه. وثم حتى نطلب شي حاجة لانه عندي اغراض خارجه على داك الشيء ديال اللي كاين. تنطلب اسئلة على بعض الاشياء باش نستجب لواحد المؤشرات مطلوبه مني على البلاد، مثلا les objectifs développement durable تيطلب مني لابد نعطي مثلا القراءة والكتابة، لابد ما نعطي شحال مثلا الحاسوب، واش عندك الحاسوب، واش عندك هذا الشيء التليفون، واش م connecté. ماشي باش نقول انه بحال في جهات اخرين انه راه connecté، اللي بغى يعرف باش يعطي او يقرن راه خارج المندوبيه السامية للتخطيط، راه باش يعرفها راه تيمشي اللي تيكري الانترنت واللي تيدير الشراكة ديالك في ال truc، راه عنده كل شيء. انا تنطلبها لانه مطلوب مني نعطي في الصعيد ديال المغرب régional et national مدى دخول التقنيات الجديدة في المجتمع. C'est le taux de pénétration des technologies de l'information، وهي من المؤشرات اللي مطلوبه مني كدولة وكالمندوبيه السامية للتخطيط انني نعطيها لهيئة الامم المتحدة في les rapports ديال على les objectifs développement durable. فهمتيني؟ عندي واحد العدد ديال الاشياء تطلب مني نعطيها، مثلا الماء، شحال ال distance ما بين السكنة ديالك وما بين الماء اللي عندك، واش يوصلك الماء ولا ما توصلكش، شنو هي اقرب fontaine عندك حداك، او شنو هي، واش عندك الماء الحار، واش شنو تدير بالزبل، واش ترميه، واش هذا الشيء ما تنديروش باش نعرفوا واش هذا ضعيف ولا واش خصو هذا يتعاون ولا ما خصوش يتعاون. اولا ما عنديش، وما عندي ارتباط بهاد الناس اللي تيديروا هذا الشيء، لانه le registre national، le registre السجل الوطني تيتبنى على مده وما تيتبناش على les recensements. تيتبدا هي دابا les Danois اللي عندنا معاهم علاقات، راه دابا واحد حاضر الناي ديالهم عندهم سجل اللي فيه كل شيء، ولكن هذه بلاد متقدمة وموده. باش بناو le recensement كيف تبنى؟ تتبنيه النهار فاش تتبدا بحال اللي بغى المغرب دابا يبدا، هي فوقاش ما تيولد شي واحد تيعطيوه نمره، وتيأسسوا، لأنه le registre national تيتاسس على 25 عام، 30 سنه، et cetera. حنا ما عندناش، لا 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 لا، ما معممناش الحالة المدنيه. ومن الاشياء اللي تنطرحوا، واش ما عندك باش نسجل في الحالة المدنيه؟ ولكن ماشي باش نقولوا راه عنده الحالة المدنية او ما عنده، باش نعرفوا في المؤشر ديال شحال ديال البلدان، اي بلاد، المغرب بالنسبة للمغرب او باي اسماء اخرى، تيطرحوا هذا السؤال، لانه كاين مؤشرات خصك تخرجها، وهذيك المؤشرات ما تتخرجهاش تستافد منها الدوله. عرفتي فين؟ فحال غير كمؤشرات باش تقول فين وصلنا، فين وصلنا في التعليم، فين وصلنا في الصحه، فين وصلنا ديال شحال. تنقول لك شحال ما بينك مثلا في الاسئله، شحال ما بينك واول مركز ديال الصحه. مثال اخر باش نكونوا واضحين، تنطرحوا السؤال ديال واش عندك ديال الغسيل ديال الاله اللي ها الاواني ديال الصحيح او ديال كذا. ماشي باش نقول له راه صحيح ولا راه مزيان ولا قبيح، لانه تندير هذيك من هذيك حتى نديروا الدراسة ديال تنحسبوا ولا خرجناها ولا دارت ضجه كبيره، هي شحال ديال اليوم ديال العمل تتقوم به ربة المنزل واللي ما تيتحسبش في العمل. مثلا خرجنا انه مثلا عندنا المغربيات ولو تتكون تخدم في المنزل، تتخدم على برا، ومن حيث تدخل تتخدم، تغسل وتتقابل الاولاد وتطيب وتدير، تنحسبوا لها العدد ديال الايام اللي تدوز ديال العمل في قلب واللي هو غير مؤدى عنه، وتنقارنوا ما بين لو كانت هذه المراة تتخدم في هذاك الشيء كامل، شحال كون كان le revenu ديالنا طلع. هذا الشيء هذا تنديروا منه دراسات اخرى. لان هنا خصني نقول واحد الشيء اللي ربما ما قلتوش. هذا الاحصاء الاساس ديال عاود من الاشياء المهمة ديالو هي انه تيعطينا نكونوا ما نسميه العينة المرجعيه. شنو هي العينة المرجعيه؟ اي اننا تعطينا الوضعية في المغرب كامل، تناخذوا منها واحد العينة طبق الاصل ديال المغرب، وعليها تنكونوا تنبنيو ذاك الدراسات اللي تنديروا على الفقر، على التفاوتات الاجتماعيه، على الشغل، ولكن هذا الشغل والتفاوتات الاجتماعية وداك الشيء ما تناخذوش العناصر ديالها من الاحصاء. ناخذوا من الاحصاء يلاه العينة ديالنا تكون تتمثل المغرب، لانه غادي نبقاو تنديروا عليه دراسات.